هو مش مغروم بالفن، شو نبدا نقول لك معناها هو كان حلم معناها انه واحد يولي في نهار مرات يولي فنان، يولي artiste. حلم من نوعك اللي وانت صغير مثلا، وانا صغير نحلم باش نولي مثلا رائد فضاء ونعرف روحي مستحيل باش نولي رائد فضاء. هل انت كان من الحلم المستحيل juste تحلم ولا حلم وناوي؟ لا ابدا والله، هو حلم وانا نحلم. هو الحلم الزرع نتاعو يكون الفكر. الفكر والطموح والتضحية باش توصل للاهداف السامية اللي انت رسمها في المستقبل. انا حتى وانا صغير وكنت وقت اللي نحلم ما كنتش عمري نخاف، يعني ديما نقول شنو نوصل، ومازلت اللحظة اللي انا فيها توا معاك انا باقي نحلم وما نخافش، يعني ان شاء الله ننجح ان شاء الله قلت ربي ما نخافش. contrat عامين على فكرة باش نوضحوا للناس، contrat توزيع مش contrat يعني ميلوديه عامله في الالبوم، هو 9 غنيات عامله غنيتين. الشركات طبعا انتاج خاص. الشركات الكبيرة الكل خرجت من الانتاج، قالت لك اختاني توا معناتها نوزع لك. خلي اخواتي ولاد بلادي يسمعوا واحد يقول راي ميلودي ما عندها ما عملت، جات غسلت ساقيها ودخلت عامله كان زوز غنيات. ريتها غسلت ساقيها ودخلت وصعيبه معناتها ماهيش وصعيبه باش تحط لك اسمها، ما باش تحط اسمها على اغانيك معناتها تتبناهم صراحة. كله من توزيع مدحت خميس. هشام سالك قال قلنا بصراحة سمع les extraits اللي حطيناهم على ال site internet، خدمة الماكينة في صوتك ولا لا؟ معناتها استعملت ماكينة باش تعمل رتوش في صوتك ولا لا؟ اي عملت رتوش في صوتي، عملت معناتها تكتب بالمصري بالخليجي باي احساس يجيك ما يهمكش. والله اجي اقول لك انا لو في الموهبة ما يهمنيش في الناس، راه شبيه يكتب خليجي شبيه يكتب مصري شبيه. انا ربي اعطاني سبحانه وتعالى، ربي اعطاني ثقة فيها واعطاني شحنه من الداخل، نقول له لا ما نقولوش لا ما يهمنيش، فهمت؟ الشهادة في قلبي موجودة الحمد لله وديما نمشي، فهمت؟ ما يهمنيش في اللي ورايا، بالعكس اعدائي نعفسهم وديما يمشي، ما يهمنيش. انا انسان خدام، انا نعرف الخدمة، واحد مع واحد يساوي اثنين، الشهادة هاني قلت لك في قلبي وانا نخدم على روحي، ما يهمنيش في الاخر نقد خليجي نقد مصري، المهم انا قديت. ابكي على غيري اللي قاعد فهمتني تحت مش قاعد يخدم جملة ما قدش، ولا ما يحبوش هما يحبوا يغنيوا في الملاهي الليلية ويصوروا في الفلوس هما. وانت تصور ربي سبحانه وتعالى معناها ما يعطي الفرصة لحد، يعطي الفرصة للناس الكل، كل حد تجيه فرصته. اما هما يحبوا ليه؟ يحبوا كهرباء ويحبوا دار في النصر فهمتني وجهه.